ساعدوني، اخوكم مريض، اخوكم محتاج وما اقدر اشتغل، لدي مقطمات. مساعدة يا اخوان، المساعدة يا عراقيين يا اهل الغيرة. والله اليوم جايفة، شنو جايفة؟ اليوم يابسة، لا واحد يجي، لا ربيع، لا الف، لا عشرة. شنو اليوم عطلة؟ شو الشارع كله فارغ. يا الله اجا هذا. ساعدوني اخوكم محتاج. والله سحيرة تعطي دفعة بلا من الصباحيات، خاف يطلع كذاب. شو دي عوج. الله يساعدك حجي. الله يسلمك وليدي، وليدي ادفع 1000 دينار وادفع عنك القدر. وليدي ادفع 2000 وادفع عنك البلاء. ادفع 3000 وادفع عنك شر بني آدم. ادفع 4000 ويكفيك شر الرجال. ادفع 5000 وضمان 5 اشهر. المهم اعطيني من مال الله يا ابني. الله يرزقك، الله يوفقك، الله يعرفك، الله يحفظك، الله يديمك. أخي حج رحمة الوالدك، شنو انت مسوي عروض؟ مسوي تخفيضات؟ زين انت ما تخاف تطفر عليك كلب من هاي الكلاب اللي تنبح ما تسمعها؟ تطفر عليك هسه وتاكلك؟ حج خاف انت كذاب عندك فلوس. يا ابني اني لو عندي فلوس ما اقعد بالشارع واذل نفسي للعالم، بس يا وليدي مثل ما اشوف ايدي ورجلي وتضيم بي، وبلكت تحن انت علي وتقول عمي هم خطيه. يا حجي بعد صير شاعر، ما اعرف جدي شاعر انت. لو تروح ويا حسام وابو فتيان ببرنامج مواهب احسن لك على هالمواهب اللي عندك. هسه يعني حجي انت مريض، متأكد من نفسك؟ اي وليدي مريض ما اقدر اقوم، خلف الله على العالم تجيبني وترجعني. وليدي دفعت بلا عنك وعن جهالك يا يابا يا ابويا. يا حجي تدلع هسه فحصك واشوفك مريض لو لا. عمي رحم الله والديك، ايش تفحص مني؟ تريد تنطيني دفعة بلا، تريد ما تنطيني، الله وياك. السلام عليكم سيدي، هذا واحد بباب المنتزه قاعد جدي ومعوج يديه ورجليه ويقول انا مريض ومحتاج ويعطيني 1000 الله يكفي شر ما ادري شنو، وال5000 ضمان شهر. سيدي تعالوا وخلنا نتاكد من عنده هذا صدق مريض، اذا مريض نساعده، واذا نصاب نأدبه، واذا محتاج هم نعطيه. يلا سيدي منتظركم. هسه وليدي تنطيني لو لا ما تنطيني هم رحم الله والديك. يا عمي اي تدلل هسه تطيك صديق كذي. انت عندك بيت، عندك مكان قاعد بيه؟ لا يا عمي ما عندي بيت ولا عندي احد، قاعد ببيت هيكل والوادم تجيبني وتوديني. عمي انا قانع بالبيت والحمد لله والشكر، بس محتاج من عند كلمة الصفا بالشبير روحي وعلاجي. رحم الله والديك ويكثر من خيرك ويطول شواربك. لا حج تدلل راح اشبعك فلوس ان شاء الله، بس دقيقة انتظر، خابرت لك على ناس يدموا لك تبرعات جايينك بالطريق. السلام عليكم، شلونكم يابا؟ وعليكم السلام سيدي، هذا المجدر قلت لك عليه. اقول لك انت مو حجي فتحي قبل فترة كمشناك وسويت تعهد طلعت بكفالة وقلت بعد ما جدي؟ سيدي مروتك لا تسجنني، والله بعد ما اسويها اخر مرة. تضحك على العالم وتسوي روحك مريض وتستعطفهم حتى يساعدوك، وانت عندك املاك وبيوت، بس الظاهر انت مو مال واحد يعطف عليك ويطلعك من السجن. يلا يا ولد رجعوه على السجن حتى يتوب. وانتم جاي تشاهدون المقطع يابا شنو بفلوسه وال like والاشتراك والمتابعة والتعليق؟ تحفزونا، اعطونا like، اعطونا كل شيء من عندكم حلو. تحياتي لكم، كرتون عراقي.